عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قال قتادة ومقاتل وابن جريج: الآية مدنية نزلت في صلح الحديبية، وذلك أن سهيل بن عمرو لما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم واتفقوا على أن يكتبوا كتاب الصلح، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله عنه: اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا: لا نعرف الرحمن إلا صاحب اليمامة، يعنون مسيلمة الكذاب. اكتب كما كنت تكتب باسمك اللهم. فهذا معنى قوله وهم يكفرون بالرحمن. والمعروف أن الآية مكية، وسبب نزولها أن أبا جهل سمع النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الحجر يدعو: يا الله يا رحمن، فرجع إلى المشركين فقال: إن محمدا يدعو إلهين، يدعو الله ويدعو إلها آخر يسمى الرحمن، ولا نعرف الرحمن إلا رحمن اليمامة. فنزلت هذه الآية، ونزل قوله تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. وروى الضحاك عن ابن عباس رضي الله عنهما أنها نزلت في كفار قريش حين قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: اسجدوا للرحمن. قالوا: وما الرحمن؟ قال الله تعالى: قل لهم يا محمد إن الرحمن الذي أنكرتم معرفته هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت اعتمدت وإليه متاب، أي توبتي ومرجعي. قوله عز وجل: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال. الآية نزلت في نفر من مشركي مكة، منهم أبو جهل بن هشام وعبد الله بن أبي أمية، جلسوا خلف الكعبة وأرسلوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأتاهم، فقال له عبد الله بن أبي أمية: إن سرك أن نتبعك فسير جبال مكة بالقرآن فأذهبها عنا حتى تنفسح، فإنها أرض ضيقة لمزارعنا، واجعل لنا فيها عيونا وأنهارا لنغرس فيها الأشجار ونزرع ونتخذ البساتين، فلست كما زعمت بأهون على ربك من داود عليه السلام، حيث سخر له الجبال تسبح معه، أو سخر لنا الريح فنركبها إلى الشام لميرتنا وحوائجنا ونرجع في يومنا، فقد سخرت الريح لسليمان كما زعمت، ولست بأهون على ربك من سليمان، وأحيي لنا جدك قصيا أو من شئت من آبائنا وموتانا لنسأله عن أمرك أحق ما تقول أم باطل، فإن عيسى كان يحيي الموتى ولست بأهون على الله منه. فأنزل الله عز وجل: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال فأذهبت عن وجه الأرض أو قطعت به الأرض، أي شققت فجعلت أنهارا وعيونا، أو كلم به الموتى. واختلفوا في جواب لو، فقال قوم جوابه محذوف اكتفى بمعرفة السامعين مراده، وتقديره لكان هذا القرآن كقول الشاعر: فأقسم لو شيء أتانا رسوله سواك ولكن لم نجد لك مدفعا، أراد لرددناه. وهذا معنى قول قتادة قال: لو فعل هذا بقرآن قبل قرآنكم لفعل بقرآنكم. وقال آخرون: جواب لو مقدم وتقدير الكلام وهم يكفرون بالرحمن. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، كأنه قال: لو سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى لكفروا بالرحمن ولم يؤمنوا لما سبق من علمنا فيهم، كما قال: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا. ثم قال: بل لله الأمر جميعا، أي في هذه الأشياء إن شاء فعل وإن شاء لم يفعل. أفلم ييأس الذين آمنوا؟ قال أكثر المفسرين معناه أفلم يعلم. قال الكلبي: هي لغة النخع، وقيل لغة هوازن، يدل عليه قراءة ابن عباس رضي الله عنهما: أفلم يتبين الذين آمنوا. وأنكر الفراء أن يكون ذلك بمعنى العلم، وزعم أنه لم يسمع أحدا من العرب يقول يئست بمعنى علمت، ولكن معنى العلم فيه مضمر، وذلك أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سمعوا هذا من المشركين طمعوا في أن يفعل الله ما سألوا فيؤمنوا، فنزل: أفلم ييأس الذين آمنوا، يعني الصحابة رضي الله عنهم أجمعين من إيمان هؤلاء، أي لم ييأسوا علما، وكل من علم شيئا يئس من خلافه. يقول: ألم ييئسهم العلم أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا، ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا من كفرهم وأعمالهم الخبيثة قارعة، أي نازلة وداهية تقرعهم من أنواع البلاء، أحيانا بالجدب وأحيانا بالسلب وأحيانا بالقتل والأسر. قال ابن عباس: أراد بالقارعة السرايا التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبعثهم إليه،
إليهم، أو تحل يعني السرية والقارعة قريبا من دارهم، وقيل أو تحل أي تنزل أنت يا محمد بنفسك قريبا من ديارهم حتى يأتي وعد الله، قيل يوم القيامة، وقيل الفتح والنصر وظهور رسول الله صلى الله عليه وسلم ودينه. إن الله لا يخلف الميعاد. وكان الكفار يسألون هذه الأشياء على سبيل الاستهزاء، فأنزل الله تسلية لنبيه صلى الله عليه وسلم: ولقد استهزئ برسل من قبلك كما استهزأوا بك فأمليت للذين كفروا أمهلتهم وأطلت لهم المدة ومنهم الملوان وهما الليل والنهار ثم أخذتهم عاقبتهم في الدنيا بالقتل وفي الآخرة بالنار، فكيف كان عقاب أي عقابي لهم؟ أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت أي حافظها ورازقها وعالم بها ومجازيها بما عملت. وجوابه محذوف تقديره كمن ليس بقائم بل عاجز عن نفسه. وجعلوا لله شركاء قل سموهم بينوا أسماءهم، وقيل صفوهم ثم انظروا هل هي أهل لأن تعبد أم تنبئونه أي تخبرون الله تعالى بما لا يعلم في الأرض، فإنه لا يعلم لنفسه شريكا ولا في الأرض إلها غيره، أم بظاهر يعني أم تتعلقون بظاهر من القول مسموع وهو في الحقيقة باطل لا أصل له، وقيل بباطل من القول. قال الشاعر: وعيرني الواشون أني أحبها وتلك شكاة ظاهر عنك عارها أي زائل، بل زين للذين كفروا مكرهم كيدهم. وقال مجاهد: شركهم وكذبهم على الله وصدوا عن السبيل أي صرفوا عن الدين. قرأ أهل الكوفة ويعقوب وصدوا وفي حاميم المؤمن وصد بضم الصاد فيهما. وقرأ الآخرون بالفتح لقوله تعالى: إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله، وقوله الذين كفروا صدوا عن سبيل الله. ومن يضلل الله بخذلانه إياه فما له من هاد، لهم عذاب في الحياة الدنيا بالقتل والأسر، ولعذاب الآخرة أشق أشد، وما لهم من الله من واق مانع يمنعهم من العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. الله عز وجل يبين لنبيه صلى الله عليه وسلم وللناس أنه أرسله بالحق، وأن هذه الرسالات التي يرسل الله عز وجل بها من يشاء من عباده هي لإقامة الحجة على الكافرين على الناس أجمعين، لإقامة الحجة على الناس أجمعين، وأن هذه الرسالة التي أرسل بها نبينا صلى الله عليه وسلم ما كانت بدعا من الرسل، كما قال الله عز وجل على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم: وما كنت بدعا من الرسل، بل سبقه رسل كرام وهو أفضلهم بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، وأكرمهم على الله وخاتمهم الذي ختم الله به الرسالات. فيبين الله عز وجل أن هذه الرسالة قد سبقها رسالات ورسل. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم، يعني أمم أرسل إليهم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك، يعني لينذرهم ويتلو عليهم القرآن. ففي هذا القرآن النذارة وفيه البشارة
والله عز وجل قال على لسان نبيه: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. وفي هذا القرآن بيان أمور عظيمة جليلة كبيرة، وأعظمها وأعلاها في هذا القرآن هو بيان صفة الرب جل وعلا، صفات الرب عز وجل. فهذه صفات الرب عز وجل مذكورة في القرآن، مبثوثة في الآيات، عظيمة من الآيات، بل هي أعظم الآيات. ولذلك كانت سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن، لأنها خاصة ببيان صفة الرحمن جل وعلا. وتنوعت، وذكر الله عز وجل من صفاته وأسمائه، من أسمائه وصفاته في القرآن كثير، ومن أسمائه الكريمة الخاصة به جل وعلا الرحمن، وقد ذكر في 57 موضعا من القرآن. وذكرت أسماء الله وصفاته في آيات كثيرة، وأنكر المشركون هذا الاسم فقالوا: وما الرحمن؟ وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا: وما الرحمن؟ أنسجد لما تأمرنا؟ وزادهم نفورا. وفي هذه الآية وهم يكفرون بالرحمن. وفي قصة سهيل بن عمرو في صلح الحديبية لما كتب النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم، قالوا: اكتب باسمك اللهم، قال: اكتب لا نعرف الرحمن. وقالوا: ما نعرف الرحمن إلا رحمن اليمامة مسيلمة الكذاب، فإنه سمى نفسه الرحمن. والرحمن اسم من أسماء الله تعالى خاص به، فلا يسمى غيره به، ولا يوصف غيره به. فالرحمن اسم خاص بالله، ومعناه ذو الرحمة الواسعة. والرحيم يقترن بالرحمن في آيات كثيرة، ومنها البسملة: بسم الله الرحمن الرحيم. فأيضا الرحيم اسم من أسماء الله، ومعناه موصل الرحمة إلى من يشاء من عباده. وقيل هو خاص برحمته للمؤمنين. فالرحمن لجميع الخلائق، والرحيم خاص بالمؤمنين، وكان بالمؤمنين رحيما. قال ابن القيم رحمه الله: الرحمن دال على الصفة القائمة به سبحانه، والرحيم دال على تعلقها بالمرحوم، فكان الأول للوصف والثاني للعمل. والأول دال على أن الرحمة صفته، والثاني دال على أنه يرحم خلقه برحمته جل وعلا. وإذا أردت أن تعرف هذا فتأمل قول الله عز وجل: وكان بالمؤمنين رحيما، وقول الله عز وجل: إنه بهم رؤوف رحيم. لكن الذي ينبغي أن نعرفه أن الرحمن اسم خاص بالله عز وجل، فلا يسمى به غيره. أما الرحيم فيمكن أن يوصف به غير الله عز وجل، ولقد وصف الله نبيه بأنه رحيم، فقال: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فهذا الرحمن أنكره المشركون، اسم الرحمن أنكره المشركون، وهذا من ضلالهم وغيهم، فإنهم في ضلال يعمهون، وأعظم ضلالهم الشرك بالله عز وجل. ومن الضلال عدم معرفة الله عز وجل، المعرفة الحقيقية، المعرفة الصادقة. وهذه المعرفة إنما تكون عن طريق الوحي. فهذا القرآن الذي الله عز وجل أنزله اشتمل على وصف للرحمن في آيات كثيرة،
وصف صفات الرحمن وأفعاله جل وعلا. فهذه الآيات هي أعظم آيات القرآن، ولذلك قال العلماء إن القرآن ينقسم إلى 3 أقسام: قسم فيه صفة الرحمن جل وعلا وبيانها وبيان صفة الله عز وجل، صفات الله، وهو الأعظم من القرآن. والثاني فيها ذكر الأخبار السابقة من الأمم السابقة والأحوال، قصص السابقين. وقسم الأحكام، الأحكام الشرعية التي الله عز وجل جاء بها وأمر بها. ولذلك عدلت سورة الإخلاص سورة قل هو الله أحد ثلث القرآن لأنها بهذا التقسيم. فالله عز وجل يقول: كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم فليس بدعا من الرسل لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. فلو كانوا مهتدين لسمعوا وقبلوا هذا الحق ولما عارضوا، حتى عارضوا في أسماء الله وصفاته، فبئس معارضتهم وبئس ما فعلوا وما قالوا، حتى إنهم ينكرون الرحمن. قد جاءت سورة كاملة باسم الرحمن التي استهلها الله عز وجل بقولها: الرحمن علم القرآن. فالرحمن اسم من أسماء الله، ولو أنكره هؤلاء المشركون الضالون، فقال: وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. فالرحمن هو من أسماء الله الخاصة به جل وعلا، فأثبت الله عز وجل لنفسه هذا الاسم في كتابه في آيات كثيرة 57 موضع، وأثبته له نبيه صلى الله عليه وسلم. وقال الله عز وجل على لسان نبيه: قل يعني يا محمد هو ربي الرحمن ربي جل وعلا لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. فحصر التوكل على الله عز وجل والتوبة إليه والرجوع إليه. ثم قال جل وعلا: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. ولو هنا ما نوعها، ما نوع لو هنا؟ ماذا تسمى في اللغة لو؟ إيش لو؟ لو كان كذا لكان كذا. أي وشي؟ ماذا تسمى؟ شرطية. أحسنت يا أبو عبد المجيد، شرطية. لو شرطية، لو تأتني أكرمك، هذا شرط. فهنا شرط: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى. فهذه اللو هذه التي جاءت شرطية. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى. والشرط لا بد له من جواب، فأين جوابه؟ أين جواب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى؟ أين جوابه؟ بل لله الأمر جميعا. هل يعني يصح أن يكون جواب؟ لا لازم. وش محذوف؟ وش تقديره؟ ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى. المكتوب شيخ لغدناه. أي ما التقدير؟ ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى. لازم نعرف يا أخوان، القرآن هذا يخاطبنا ما يخاطب غيرنا، فكيف؟ كان هذا أنتم الآن تدرسون التفسير
وقرئ علينا الآن التفسير. ما التقدير؟ لكان هذا القرآن لو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، يعني أن الأمر لله عز وجل في كل ما يفعله ويقضيه. فأنزل الله عز وجل كتبا سابقة وتسمى كلها كما سبق معنا في الدرس الماضي قرآن، بحكم أنها مقروءة. قد ورد عن داود أنه سهل الله عليه القرآن فكان يقرأ القرآن وهي تسرج دابته. فهل يعني يقرأ القرآن هذا الذي أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم؟ هذا نزل بعده، بل يقرأ الزبور. آتينا داود زبورا اللي هو كتاب داود عليه السلام، لكنه يسمى قرآن لأنه يقرأ. فلو أن قرآنا هنا نكرة، والنكرة تدل على العموم، يعني أنه في أكثر من قرآن. هل الذي نزل من الله عز وجل قرآن واحد بأنه مقروء، أو عدة كتب مقروءة، عدة كتب مقروءة؟ لكن هذا القرآن سمي تسمية خاصة بالقرآن لأن الله عز وجل سماه بالقرآن، مثل الإسلام كما سبق معنا في الدرس الماضي. الإسلام هو يطلق على الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص له بالشرك، هذا الإسلام العام. لذلك سمى الله أنبياء مسلمين. ولكن ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن حنيفا مسلما. هل هو يعني هل الإسلام اللي هو دين محمد صلى الله عليه وسلم اللي هو بشرائعه وبتفصيلاته؟ لا، هذه الشرائع والتفصيلات شريعة محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بها لم يكن يعني سبق، جاءت بعد إبراهيم عليه السلام، وسماه الله عز وجل مسلما بالمعنى العام. فكذلك القرآن يسمى قرآن، كل ما نزل من الله عز وجل يقرأ فهو قرآن، لكن هذا القرآن سمي بخصوص اسم خاص، القرآن العظيم. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم، يعني هذا الكتاب. فقرآنا هنا نكرة تدل على إيش؟ العموم، كل ما قرئ من الكتب السابقة وكل ما أنزل الله عز وجل من الكتب السابقة يسمى قرآن. فلو أن قرآنا من الكتب السابقة التي نزلت سير الله بها الجبال أو قطع بها الأرض أو كلم الناس بها الموتى فتكلم الموتى بها، لكان إيش؟ هذا القرآن أولى لعظمته، فإنه أعظم الكتب المنزلة وهو المهيمن عليها، المهيمن على الكتب السابقة، وهو الذي قال الله عز وجل لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد، وقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهو حفظه الله عز وجل وتكفل بحفظه. فهذا القرآن العظيم الذي أنزله على محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي بين أيدينا بين دفتي المصحف وفي صدور الذين أوتوا العلم من عباد الله المؤمنين، هو الذي لو أن الله عز وجل سير الجبال بقرآن من الكتب المنزلة المقروءة السابقة وقطع به الأرض أو كلم به الموتى أو كلم به الموتى، لكان هذا القرآن أولى. لكن اقتضت حكمة الله عز وجل أن هذا لا يكون، فالأمر لله جميعا.
وليس لأحد أن يقترح على الله عز وجل أن يفعل، فالله عز وجل عظيم وله الأمر وإليه يرجع الأمر كله، وله الأمر بل لله الأمر جميعا. ليس من الأدب مع الله أن يقترح أحد اقتراح على الله أو يسأل عن أمور الله عز وجل لم يبينها ولم يظهرها. فلذلك نهى الله عز وجل عباده: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. وقال الله عز وجل في شأنه وفي شأن في هذا المقام وفي هذا المعنى، قال: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فكيف يقترح المقترحون هذه الاقتراحات؟ لو أن قرآنا من الكتب السابقة سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى لكان هذا القرآن هو الأولى بذلك، فهو الأعظم من الكتب السابقة والمهيمن على الكتب السابقة، لكن اقتضت حكمة الله أن لا يكون ذلك، فلم يجعل الله عز وجل لهذا القرآن هذه الخاصية بتسيير الجبال أو تقطيع الأرض أو تكليم الموتى. ولو أراد الله عز وجل لفعل، فإنه جل وعلا إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. وهذا من ضلال وسفه المشركين، فإنهم جاءوا إلى النبي كما جاء معنا كما ذكر في التفسير، جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهم يريدون التعنت والتعجيز، فقالوا: أنت تعلم ما في بكة من الجبال وأنها ضيقت المسالك، فلو أنت يعني سألت ربك أن يزيل هذه الجبال ويفسحها أو يقطع يعني الأرض لنا تقطع أو تخرج لنا أجدادنا الذين ماتوا فنكلمهم يصير بيننا وبينهم كلام، هذا كله قادر عليه الله عز وجل، الله قادر عليه، لكن الأمر لله جميعا، ليس لأحد أن يقترح على الله أن يفعل. فهذا من السفه العظيم الذي ضل به المشركون ويضل من سلك سبيلهم ونحى نحوهم في مثل هذا. فإن الأمر لله جميعا، فكل ما جاء عن الله وما جاء به الله عز وجل في كتابه وما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم يسلم به المؤمن تسليما مطلقا ولا يقترح ولا يسأل. فالله عز وجل له الأمر جميعا، فيكون الجواب جواب الشرط الذي جاء في أول الآية، وهو ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، يكون الجواب لو أن قرآنا يعني حصل به هذه الأمور لكان القرآن اللي هو القرآن العظيم هذا الذي أنزل على محمد أولى، لكن الأمر لمن؟ لله جميعا، فليس لأحد أن يقترح وليس لأحد أن يقول شيئا لله عز وجل. فأفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. فالأمر كله بيد الله، ومن ذلك هداية الناس، فلو شاء الله لهدى الناس جميعا، لكن اقتضت حكمته العظيمة أن يضل من يشاء ويهدي من يشاء، فالهداية بيده والضلال بيده سبحانه، يهدي من يشاء ويضل من يشاء. فليس الآيات وظهورها
هي السبب في الإيمان. انتبهوا، ليس الآيات وظهورها وجلاؤها هي السبب في الإيمان. فلو أن هذه الآيات حصلت ولم يكتب الله الإيمان لمن نزلت عليهم هذه الآيات الباهرة لما آمنوا، كما قال الله عز وجل: ولو أن إيش وش الآية يا عبد المجيد في الأنعام؟ ولو أننا إيش نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى إيش وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله. هذه في سورة الأنعام ذكر الله عز وجل فيها أن الآيات لو اجتمعت وحصلت هذه الآيات ولم يكتب الله لهم الهداية فلن يهتدوا. فهنا يبين الله عز وجل للمؤمنين أن ليس الآيات التي يقترحها المشركون، كما اقترحوا أن تسير الجبال وأن تفسح جبال مكة وأن يحصل لهم الأنهار والأشجار في هذه الأرض التي ليس فيها أشجار ولا فيها أنهار كما في بلاد الشام. لو حصل لهم هذا فإنهم لا يؤمنوا إلا أن يأذن الله عز وجل. فقال الله عز وجل: أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. إذا كان الهداية بيد الله عز وجل فلا ييأس المؤمنون أبدا من هداية الله، فيهدي من الله عز وجل من يشاء، وليس الأمر بهداية الناس بسبب الآيات والدلائل. هذا أمر معلوم. تجد من الناس من يكون في عمله أو في تخصصه يعني يرى من آيات الله العظيمة إما في خلق الإنسان أو في معرفة الأكوان والرقي في هذه الأفلاك العجيبة، يرى هذه الأشياء ثم لا يؤمن ولا يسلم. هل لأنه لم يرى الآيات؟ لا، لأن الله لم يهديه، وإلا هو رأى أعظم الآيات، رأى أعجب الآيات، لكن الله عز وجل لم يكتب له الهداية. فالهداية بيد الله عز وجل، فالله هو الهادي سبحانه، وقد ذكرها الله عز وجل في القرآن كثيرا، وذكرها في هذه السورة خصوصا، إن الهداية إنما هي بيد الله، يهدي من يشاء، كما قال: يضل من يشاء، إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. الله عز وجل يهدد المشركين والكافرين بأنهم تصيبهم بما صنعوا القوارع أو تكون قريبة منهم، فهل تنفعهم هذه القوارع وتردهم إلى الله؟ لا، لأن الله عز وجل لم يكتب هدايتهم، فما نفعت معهم هذه القوارع. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. فكذلك القوارع قد تقع على الإنسان الكافر أو الغافل ثم لا ينتبه، وهذا من الضلال والغواية. فيقول الله عز وجل عن هؤلاء: ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة، بسبب كفرهم تصيبهم القوارع في الدنيا قبل الآخرة، أو تحل قريبا من دارهم، أو تكون قريبة منهم
فلا يعتبرون بما تصيبهم ولا بمن تصيب من قريبا منهم، لأنهم لم يهتدوا حتى يأتي وعد الله، يعني يأتي يوم القيامة، وعد الله الذي وعده الله عز وجل بانتهاء هذه الدنيا، إن الله لا يخلف الميعاد. ثم قال الله عز وجل: ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. يسلي الله عز وجل نبيه ويبين أن هذا الطريق الذي سلكه ليس لوحده صلى الله عليه وسلم، بل سلكه أنبياء سابقون كرام حصل لهم مثل ما حصل لنبينا صلى الله عليه وسلم. استهزأ بهم أقوامهم وكذبوهم وآذوهم حتى منهم من قتلوه. ثم إن الله عز وجل يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته، يملي لهم. فقال الله عز وجل: فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. الله عز وجل يمهل ولا يهمل، فيملي لهم، وهذا الإملاء قد يصيبهم بأنهم يعني منتصرون أو أن لهم القوة، لكن هذا إملاء من الله عز وجل. وكثيرا ما يذكر الله عز وجل هذا الإملاء الذي يمليه الله عز وجل على الكافرين، ثم بعد ذلك يأخذهم أخذ عزيز مقتدر. فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. وهذا كما قص الله عز وجل علينا في هذا الكتاب العزيز من قصص النبيين الذين أرسلهم الله عز وجل إلى أقوامهم فدعوهم إلى التوحيد ونبذ الشرك والتخلق بالأخلاق التي يريدها الله عز وجل ويحبها، ثم لم يستجيبوا لهم فأنزل الله عز وجل عقوبته على الكافرين كقوم نوح وعاد وثمود. كل هؤلاء الله عز وجل ذكر قصصهم، فيسلي نبيه بقوله: ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. يعني كيف كان عقاب؟ عقاب شديد. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. فعقاب الله عز وجل عظيم وشديد، فينبغي أن يحذر المشركون هؤلاء الذين نزل عليهم هذا القرآن وجاءهم هذا الرسول من مصارع السابقين. فالله عز وجل يحذرهم هذا، وقد حصل لهم وأصابهم ما أصاب الأمم السابقة على أيدي المؤمنين، فقاتلهم المؤمنون والصحابة رضي الله عنهم وقتلوهم أشد قتلة في غزوة بدر وفي غزوة أحد وفي الغزوات الإسلام التي غزاها النبي صلى الله عليه وسلم. ونقف على قول الله عز وجل: أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. نعم، السؤال كيف نجمع بين السؤال